السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد تاع عنابة اليوم تاع الصباح، كالعادة نروح نشوفوا ان شاء الله البحر. فين نشوفوا ما حسبوش شفناه من كل البحور، غير نحكي على البحورة تاع اللي تابعين centre-ville، تما نجم تقول Saint-Cloud، Chapy، فيدرو، شفناهم كاع. شفنا عطاش، شفنا بلفيدير، شفنا بونا، كاين عين عشير ما شفناهش، ما صورناهش، ما صبحناش عليه خلاص. اليوم بربي ان شاء الله نديرو دورة عين عشير، نشوفو كيفاه ندخلو ال parking هذاك ونضربو طلة عين عشير كيفاه. وشوية صعيبة parce que ما كانش فيها عين عشير بلاصة عالية هكا زعما virage بحداه ولا حاجة تصور منه، يعني دوك نشوفو كيفاه نديرو. المهم بصحتكم التحويس عليكم. يا جماعة اللي سقساوني على les frontières وكتا يحلوا، ما كانش خبر. كنت قبل سمعت هكا قال لك le 12 le 12، mais le 12 ظهر يهلوا لهنا بركة تاع ال national برك، الطيارات تاع البلاد وتاع les bus les taxis تاع البلاصة زعما Alger والولايات، ما بين الولايات. بصح les frontières مازال ما بانتش الحكاية bien. زيد عواه قريت في les commentaires aussi، عواه ناس تسقسي. كاين اللي قالوا لي les vidéos ما يوصلوناش في الوقت. انا ن publier ياسر، ما عرف ماركيت ولا لا. كاين نهار ن publier فيه فيديو، كاين نهار ن publier فيه نوصل ساعات 4 ساعات 5 فيديوهات في النهار. هي كاينه واحد العفسة مداروها mise à jour تاع يوتيوب، اللي يحب يفرزها يفرزها. دركا normalement ندير لها فيديو هي باش نعرف كيف تفرزوها، mais normalement كي نفهمكم راك تفهموها، مش حاجة صعيبة ياسر. شفتي كاين كي تخش la chaîne كاين واحد la cloche هكا، la cloche هذيك كي ترص عليها مابقاتش تاكتيفاها برك c'est tout، ولا ترص عليها تخير شغل activer ولا personnaliser ولا all. All معناتها كلش، شغل باش نحط حاجة تخرج. هذيك هي العفسة، كي ترص على all تما يعودوا فيديوهات كي نحطهم يخرجوا لكم direct. اذا ما فهمتوش كتبوا لي في les commentaires، دوك ندير لكم فيديو direct capture d'écran ونعملوا كيفاش نعطيلكم كيفاش ديروها ان شاء الله. جماعة اللي مازلت ما زرتش كارطياتهم سامحوني، الله غالب العبد شفتوا 3 شهور وحنا حابسين بلا خدمة، العبد هذا نرجع يخدم قد et encore تسمى العبد قاعد يلم في روحه شوية، mais والعام طويل façon فهمت. الا ما ماتش العبد تما لازم نصوروها انا بربي ان شاء الله، كارتيات كل بربي ان شاء الله نصوروهم. واذا ما صورتش كارتيك façon à jour معنا في عنابه فهمت. مش انا بعد من الناس كنت جيت في الغربة ماذا بيا عندي طاقة ونقدر نشوفها عنابه كل يوم فهمت. Au moins نشوف حتى centre-ville دوره ساعات ما نباليش انا نقرا. المهم فيديو كل يوم تاع البلاصة اللي تاع ولايتي خير من ما كانش. نادي الفروسية club d'hippique، club hippique مازال ما حلش aussi. بربي ان شاء الله نصوروه من الداخل aussi. عندي فيديو ليها والداخل بصح ما حبيتش ن publier parce que مش نخدم بكاميرا ملاحة قديم شوية. الناس اللي تسقسي aussi واش من كاميرا قد نفيلمي، قد نفيلمي بكاميرا شو اسمه تاع تليفون سامسونج هذاك S 9 Plus، وفي المحرة نصور ب GoPro 4. Page militaire. الباب محلول. نشريو قرعة ما من عين عشير. Voilà وصلنا، ندخلو نشوفو بلاصة نقاريو فيها ان شاء الله. السلام عليكم. شلبة.